التأقلم والتكيف بين الزوج والزوجة يحتاج إلى وقت، قد تنفر منها من أول أسبوع. ليه؟ ما تعودت. وأنا أعرف أن حالة زوجية انتهت بالطلاق لسبب بسيط، هو أن الزوج مسكين كان مبتلى بالشخير، مسكين ما هذا ذنبه، إذا رقد طوالي مثل الدافور يشتغل. والزوجة المسكينة حساسة في النوم، أي صوت يخليها تقوم، فإذا جاء ينامون وبدأ ينام شغل الدافور، وهي تتضايق تقوم تدقه، غير مخدتك، عدل رقبتك، وعود دقته، صبر، كل ما دقته صفقها ملطاف، وانتهت القضية بالفشل. لو أنها صبرت هذه البنت على هذا الشخير لتحول مع الزمن هذا الشخير إلى مرقد لها، ما عاد ترقد إلا على الصوت هذا. الآن نحن ألفنا أصوات المكيفات، أليس كذلك؟ في أيام الحر ما يجينا النوم إلا والمكيف فوق رأسنا. إذا جاء البرد بعضهم يشغل المكيف، قال ليه؟ قال عشان نرقد ما يجينا النوم. هذا نوع من الإلف، فلا بد من الصبر.